السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكون اموركم كلها بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم، كما كتشوفوا عندنا هذا الثوب، ثوب الخيط زوين وثوب البرد دافي، تقدري ديري منه بزاف ديال الحوايج. كما كتشوفوا العرض ديالو راه عريض، شوفوا هو راه مطوي على 4 دابا، وها نتوما 42 سنتيم اللي فيه في العرض، يعني تقدري ديري جليبه، يعني déjà راه غتكون طوي على 4، يعني حتى الثوب مني كتشريه راه كتشريه ممكن تشريه غير قليل على ال métrage اللي موالفين كنديرو 2.5. علاش؟ لانه فيه العرض، مني كيكون الثوب فيه العرض كتستغلي داك العرض ديالو على الطول ديالو. دابا هاد الثوب حنا بغينا نديرو به ensemble ديال البرد شتوية en même temps ensemble عصرية، ان شاء الله غتشوفوها معايا. وانا خدينا في هاد الثوب غير 2.25 على مترو، راه كما كتشوفوا 42 سنتيم اللي فيه في الجليل، 42 سنتيم هو مطوي على 4، donc 42 سنتيم اللي طويناها راه غتعطينا مترو 60، قولي مترو 70 سنتيم اللي فيه. ها هو هانتوما البنات، déjà انا طويتو على 4 بحال هكا مقاد، وفيه 2 متر وربع. حنا غادي نشوفوا هاد 2 متر وربع اشنو غنديروا بها، وما غاديش يعني غادي نقتصدوا على الثوب وما غاديش نضيعوه. دابا كما كتشوفوا طويتو على 4، غادي نبدا بالسروال هو الاول. نبدا بالسروال هو الاول. هانتوما البنات دائما كنخلي 4 سنتيم الطول بين السروال. غناخذ السروال على الموضة، يعني large من التحت كما كنديروا، وسروال standard يقدر يلبس اي وحده. عندي 100 الا كانت شي وحده طويلة، عندي 100 هنا، وعندي 8 سنتيم ديال لاستيك اللي موالفين كنديرو هي هادي. donc غادي نجي هنايا، انايا غادي ندير، شوفوا البنات غندير ديال لاستيك، غندير 32 سنتيم. 32 سنتيم البنات راه تبارك الله وافيه، يعني اللي عندها الحوض 32 راه déjà مزيانه ليها. غندير الخط ديال لاستيك حتى هو. البنات هذه 8 سنتيم، غادي نهبط ب 32 اخرى standard، هذه كنخدموا بها القاعدة ديال السروال. وكنجي هنايا عندي كما قلنا 32، كندير هنا 9 سنتيم او 10 سنتيم. علاش؟ بعض المرات انا كنت كنوفي جهة على جهة، ملي كيكون الثوب متر ونص تبارك الله الثوب هذا ال métrage ديالو واسع كافيني باش نخدم على خاطري. بالنسبة للقاعدة انا غنخدمها بحال هكا، هانتوما كنهودو هانتوما البنات كما كتشوفوا القاعدة هي هذه. كنخدموا القاعدة ديال الخلف كاملة، عاد من بعد كنشوفوا ديال الامام. حنا دابا كنخدموا السروال بالقاعدة ديال الخلف. غنشوفوا راسكم اشحال بغينا نديرو فيه. راسكم تقدري ديري حتى 34 سنتيم، يعني تديري large مزيان على الموضة اللي كاينه دابا. هانتوما البنات وكنمشيو بحال هكا، وعاد كنجيو للوسط ديال الرجل ديالنا وكندخلو ب2 سنتيم. هذيك 2 سنتيم هي اللي كتبين لينا هكا بحال هكا. هانتوما دابا غنقطع السروال ديالي، ومن بعد غنقاد لكم القاعدة ديال الخلف مع القاعدة ديال الامام، وكتشوفوا الفرق بين الامام والخلف والاختلافات اللي كيكونوا بين الامام والخلف ديال السروال. كما شفتوا هذا هو السروال. déjà الثوب انا كان عندي مطوي على 4، وهاد الجهة المسدوده راه هي اللي كتكون في جناب السروال بحال هكا. ملي كتكوني بحال هكا كتحيدي وحده بحال هكا، فهمتوني البنات؟ وكنجي هنايا وكنصايب القاعدة دابا ديال الخلف ديال الامام، عفوا القاعدة ديال الخلف راه حنا صايبناها. دابا غير الاختلافات اللي كيكونوا هو في الحزام، كنهبط ب4 سنتيم هنا وكنمشي، فهمتوني البنات؟ وهنا كندخل ب2 سنتيم باش ما يبقاش عندي السروال عريض من الامام. بحال هكا، وكندخل ب 3 سنتيم هنايا وهنايا كندخل ب 3 سنتيم. يعني هاد 3 سنتيم كنجي منها من الاسفل حتى الاعلى بحال هكا. هادي البنات هاد هنايا هاد 3 4 سنتيم كنمشي بها بحال هكا او بالمسطره بحال هكا ازيرو كنخرج. كما كتشوفوا دابا غنمشي من القنت ديالي وغندخل بهاد 2 سنتيم اللي قلت لكم ديال القاعدة ديال الامام، وعاود هاد 3 سنتيم. ها نتوما كما كتشوفوا البنات عندنا واحد الفرق كما كتشوفوا. ها نتوما عندنا فرق ديال 4 سنتيم، وهنا داخله القاعدة ديالنا ديال الامام 3 سنتيم مشات للاسفل. donc هذا هي القاعدة ديال الامام، ها هي كنخيطوها بحال هكا نزيوها، والقاعدة ديال الخلف نزيوها، ومن بعد كنخيطوا الجوانب. وعاد كنركبوا لاستيك والغلة ديال تحت السروال ساهل ماهل. خاصكم تعرفوا هاد الاختلافات اللي كيكونوا بين القاعدة ديال الامام والخلف. نحيدو دابا السروال ديالنا وغندوزو للثوب اللي بقى لينا. الثوب اهم حاجة هي السروال. علاش كنحيدو السروال من ال métrage اللي عندك؟ علاش؟ حيت باش نعرفوا الثوب واش غيقدنا ولا ما غيقدنا. دابا حنا كما قلنا البنات غادي نديرو الفوقيني ديال السروال. نقادو الثوب مزيان ما يكونش عندنا décalage في الثوب ديالنا. كما كتشوفوا البنات حنا قادين الثوب على حسب الزواقه. ها نتوما الزواقه خاصها تكون بحال هكا، يعني لان ملي كتشري الثوب راه بعض المرات مول الثوب ما كيقطعش لك الثوب مقاد. من الاحسن انا ندير الزواقه بحال هكا غادا نيشان، حتى الا لبست التونيكه ديالي تكون عندها الزواقه غادية مقاده في الامام، ماشي غادية مايلة او هكا. يعني تقادي الثوب باش يكون الخدمة ديالك مزيانه، هذا هو اهم حاجة. دابا البنات هنايا كندير ديما 3 سنتيم حيت كندير غير السورجون 2، وغادا ناخذ 70 سنتيم. هانتوما 70 سنتيم، وغادا ناخذ الكتاف ديالنا اللي هو 40 مقسومة على 2 زائد 1 هي 41 سنتيم، هي هذه. كنهبط ب 3 سنتيم، كنديرو 7 سنتيم لان هاد الثوب خيط واصلا هو كيتيرا، من الاحسن ندير التقويره صغيرة. كنهبط ب 2 سنتيم 2 سنتيم ديال الخلف، وكنهبط ب 11 سنتيم ديال الامام. صافي انا غندير التقويره دايرة، ما عنده لا قب لا حتى شي حاجة. كما كتشوفوا يلاه يخرج ليا الكم ديالي. غادي نهبط البنات هنايا، نهبط ب 12 سنتيم ديال الكتف ديالنا، وكناخذ هنايا 24 سنتيم. غادي البنات نشوف ستر شحال عندي، ولا عندي 33، يعني غيجيني large ومزيان. غادي نهبط هنايا ب 36 سنتيم، ما غنهبطش بزاف، وغندير المسطره ديالي بحال هكا بين هاد النقطة وهاد النقطة. هانتوما البنات كنجي هنايا 10 سنتيم وكندخل بواحد النقيطه بحال هكا وكنقادو هكا باش يجينا واحد شوية ما مخشخش. كندير هذه مستقيمة ديال التركيز ديالي صافي، وهذا هو البنات بالنسبة للكم ديالي هانتوما عندي 40 سنتيم ناقص 12 سنتيم زائد 12 سنتيم هي 52 سنتيم، وانا غادي نزيد الباندا اللي غادي تكمل ليا الكم ديالي. البنات غادي ندخل هنايا كما شفتوا ما بقاتش مزيان، غادي ندخل في واحد 2 سنتيم باش نقادو. هو غادي نحيد الدخلاني الخلف وغنقاد مزيان الثوب الاخر، التركيز يكون على التركيز وال col يكون على ال col، وغادي نقطع ال col ديالي. هاد 11 سنتيم اللي درنا انا ندخل لك ال col ديالك انتم البنات، لانه كيتيرا بحال هكا، وتقدر تهبطي حتى 12 سنتيم لان غيعوضها واحد الباندا غنديروها من الثوب. بالنسبة للتونيكه الفوقانيه هي هذه البنات، الا بغيتي التونيكه طول من هكا والكميم طول من هكا غادي تجيبي 2.5 من الاحسن، اولا كانت السيدة طويلة طويلة، اما العرض راه يقد لانه الثوب عريض، تزيد حتى 3 متر قل مثلا 2.75 بحال هكاك راه يقدها وافي. البنات غادي نشدو الثوب بحال هكا نحلوه وغنصايبو منه الكميم بهذه الطريقة، وما تبقى راه غادي يدير لنا الباندا وغادي يدير لنا حتى ال col ديال الباندا اللي غنديرو بها ال col ديالنا. كما كشفتوا راه الثوب exact، الا عرفتوا كيفاش كتعاملوا معاه. حنا من كثرة الفصاله ديال الثواب ولينا كنعرفوا كيفاش كنتعاملوا مع الثوب وشحال يقدنا بالتطبيق. هانتوما البنات هانتوما شحال عندنا، حيدنا 12 سنتيم، ها هي من الطول ديالكم هنايا جاتنا 54 سنتيم. 54 سنتيم شحال خاصها باش تكون عندنا 60 سنتيم؟ خاصها 6 سنتيم. 6 سنتيم غنديروها بالباندا البنات. صافي البنات عندنا 24 سنتيم هنايا، ها هي كنهبطوا هنا ب 5 سنتيم دائما ديال الكتاف ديال الكم البنات، وهنا نقادو هنايا شحال بغينا غنديرو 20 سنتيم. علاش؟ حيت بغينا التكماش هنايا في الكم ديالنا. وصافي البنات كنهبطو بحال هكا عادي مستقيمة وكنقطعو الكم ديالنا. الكم ديالنا راه كيكون عادي هكا. هذا البنات الكم ديالنا غادي نشدو هاد الثوب اللي بقى هنا وغنتنوه بحال هكا. وغنتنوه بحال هكا لان عندنا هنايا الكم في الكم. غادي نشوفوا بعدا شحال هنا ديال الكم، خاصو يكون عندي 12 سنتيم على الاقل، خاصو تكون عندي 12 سنتيم باش نكمل 60 سنتيم. انا الكم ديالنا راه غير 58، ولكن باش كتكون هذيك التكشكيشه ديالكم من الاحسن يكون. شوفوا البنات ها نتوما راه ما عنديش غير 6، تبارك الله راه عندي 20 سنتيم نقدر نقادها كاملة. هانتوما البنات عندي كم فيكم هنايا جوج كميمات وغنثنيهم على جوج باش نشوف شحال بقات عندي. حنا قلنا غير 6 سنتيم، انا عندي 11 سنتيم غنخليها، لان كاينه الخياطة ومن الاحسن تجيني الباندا متيسعه باش يجيني الكم هو هذا. دابا غادي نشوف اشحال غادي تكون عندها الباندا في العرض ديالها. حنا درنا في العرض ديال هنا 20، نقدروا نديرو غير 12 سنتيم كافيه بالخياطه وكلشي. كما كتشوفوا البنات دائما كنمشي مع الزواقه ديال الثوب. ها نتوما دابا غادي تكون عندي الكم بحال هكا مكشكش، وهذه هي الباندا، ها هي عريضة كتجي ما شاء الله، الكم طايح اصلا على الكتف ديالنا. هذه الباندا كما شفتوا، والتونيكه ديالنا هذا اللي بقى طويل بحال هكا. هانتوما البنات هذا طويل وهذا طويل بحال هكا، هذا غنديرو منه ال col ديالنا كما شفتوا بحال هكا. غادي نكوروه وال col غادي نجمعوه، غادي نديوهم ونجمعوه. كما شفتوا البنات هاد الباندا غادي تجي بحال هكا متنيه، وبال tirage غتجمع لينا ال col ديالنا. شوفوا البنات 2 متر وربع شحال بقى فيها، يعني هاد اللي بقى راه ما غيدير ليا حتى حاجة. فهمتوني البنات؟ هانتوما الكمايم البوانيات ديالهم، هذه التونيكه ديالنا وهذا السروال ديالنا. كنتمنى البنات هاد ضروري بعدا ضروري غادا نخيطوها. حنا غادي هاد الثوب ديال الخيط راه ما كيدوش في السورجي هو الاول، عاد تخيطوه. من الاحسن مونطوه، يعني ديروا ليه المونتاج بال quatre fils، كيجي ناضي وكيجي bien fini. ان شاء الله غادي نوريه لكم. كتخدموه بحال هكا احسن حاجة، يعني خدمة وحده. ان شاء الله ملي غادي نقادوها راه اكيد غادي نوريها لكم في اخر الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه في الفصاله ديالو، والى فيديو اخر ان شاء الله. عليكم البنات، كما كتشوفوا هذه هي اللبسه ديالنا، جات غزاله وانيقه، وممكن تلبسيها بوحدها بحال هكا، وممكن ديري عليها جاكيطه او manteau على حسب الاختيار ديالك. كما كتشوفوا ال poignets ديالها جات رائعة هكاك عريضة ومقبوطه مزيان، والسروال جا large من التحت. كنتمنى هذا الموديل يعجبكم وتستافدوا منه في الفصاله او في الخياطة، والى موديل اخر ان شاء الله.